الحقيقة إن طعمها بيبقى في منتهى الجمال والروعة، ولكن هي بتبقى مظلومة معانا شوية، يعني مش كل الناس بتهتم تعمل أجنحة الدجاج أو أجنحة الفراخ لوحدها. أنا بقى جاية النهاردة أعمل معاكم أجنحة الدجاج بخلطة وبطعم رهيب في منتهى الروعة. يمكن بجد كلنا بعد كده هندور على أجنحة الدجاج بس، مش هندور على الفرخة كاملة. عايزة أقول لكم كمان الخلطة دي والطريقة دي ينفع نعمل بيها أي قطعية فراخ بس نقطعها صغير. تعالوا نبدأ الوصفة. قبل ما أبدأ، أنا هلا أبو بكر، اعملوا للفيديو لايك وشير من فضلكم، وتعالوا بينا على طول نقول بسم الله ونبدأ على طول في وصفتنا النهاردة. أول حاجة طبعا عندي كيلو من أجنحة الدجاج مغسولة كويس جدا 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 بالملح والليمون وكمان الدقيق ومصفياها. تعالوا نشوف بقى هنعمل فيها ايه. أولا كده زي ما انتم شايفين الجناح عندي كامل. هبدأ بقى اخد كده جناح جناح وهنشيل منه اجزاء معينه، وهي هنشيل اول حاجه كده زي ما انتم شايفين معايا ده شكل الجناح. هبتدي اشيل الحته اللي بتبقى على الحرف دي اللي بيكون فيها نسبه من الزفاره، هشيلها خالص هستبعدها. هي اصلا مش بيكون فيها لحم، يعني بيكون عظم بس. هشيلها وابتدي اقسم الجناح من النص زي ما هتشوفوا بالظبط كده، بالظبط. بس كده هشيل بقى اي زوايد موجوده في الجلد كده للجناح، يعني تهذيبا لشكله مش محتاجاها. خلاص كده الجناح هيبقى بالشكل ده معايا. هبتدي بقى اخد الجناح التاني، وطبعا زي ما قلت لكم اهم حاجه في الفراخ اي قطعيه فراخ او اي حاجه في الفراخ هنعملها الغسيل كويس جدا جدا يا جماعه، لان الفراخ لو فيها سنه من الزفاره مش بتتاكل ابدا. نخلي بالنا من النقطه دي كويس قوي. بقطع الحته اللي فيها زفاره وبعد كده باخد الجناح على نصين. خلصت الكميه كلها بنفس الشكل. يلا بقى ندي ربع صغير معلقه صغيره من الملح، وكمان عندي شويه من الفلفل الاسود، يعني شويه كتار شويه، يعني من نص معلقه مثلا. وكمان عندي معلقه من البابريكا. وهي دي التوابل اللي هستخدمها في تتبيله الاجنحه بس. هبتدي بقى اقلب كل ده كويس جدا. طبعا انتوا واخدين بالكم ان انا ما حطيتش زيت، ما حطيتش اي حاجه تانية، حطيت بس الملح والفلفل الاسود والبابريكا. هقلب كويس بحيث ان كل حته في الجناح يتبل، يعني في اجنحه الفراخ كلها تتبل، توصل لها التتبيله كلها. اظن مفيش ابسط ولا اسهل من كده. عايزه اقول لكم كمان حلاوه الوصفه دي ان احنا هنسويها على البوتاجاز، يعني مفيش بجد اسهل من كده. الاجنحه عندي متبله وجاهزه. يلا بقى في طاسه على النار هحط حوالي 3 معالق او ربع كوبايه من الزيت. عايزه شويه زيت كتار شويه يا جماعه. انا حطيت هنا الزيت ده وزودت شويه كمان بعد كده. هبدا بقى انزل بالاجنحه بتاعتي في الطاسه. طبعا الطاسه تكون سخنه. عايزه اقول لكم ان الطاسه عندي زي ما انتم شايفين كده ما كانتش مفروده. اضطريت ان انا اقسم الاجنحه عندي على طاستين عشان احمرهم. ولكن انتوا يعني لو متاح عندكم طاسه مفروده يبقى احسن، هتاخدهم كلهم مره واحده. مش متاح حاولوا تقسموهم على طاستين او تسووهم على مرتين زي ما هنشوف دلوقتي. انا هحط الاجنحه كلها زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي كده، وهسيب الاجنحه بعد ما ارصها من غير تقليب ولا اي حاجه حوالي 10 دقايق. الغرض طبعا ان انا هاخد لون ذهبي غامق من تحت للجناح. طبعا ده كده بعد مرور 10 دقايق انا بشوف كده اللون عامل ايه اهو، زي ما انتم شايفين بدأ يبقى يتحمر وياخد اللون الذهبي الغامق الحلو ده. هبتدي اقلب بقى الاجنحه اللي عندي كلها على الناحيه التانية. وزي ما قلت لكم لو من الاحسن يعني ان انتوا تستخدموا الطاسه واسعه او مفروده عشان تعرفوا تتحركوا براحتكم يعني في الطاسه. الطاسه عندي ما كانتش مدياني المساحه الكافيه للحركه، فقسمت فعلا الاجنحه على طاستين علشان اعرف اسوي كويس واقلب الاجنحه كويس. هقلبها كلها زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي كده تمام. طبعا اللي بلاقيه حتى لسه ما اخدش اللون كويس من تحت، طبعا ده دي الطاسه عندي بقلبه تاني واسيبه شويه. تمام. اهم حاجه ان هو ياخد اللون ده من الناحيه التانية. هسيبهم كمان كده حوالي 10 دقايق بنفس الشكل بنفس الطريقه لحد ما ياخد اللون الذهبي الغامق من الناحيتين. كده بعد مرور 10 دقايق اخدت اللون الذهبي الغامق كده من الناحيتين. يلا بقى نضيف شويه من البصل متقطع جوليان او شرايح. البصل هنا زي ما انت عايزه، انا هنا مقطعه 3 بصلات وسط. تقدري تحطي بصلتين كبار او تكتري كمان في كميه البصل. عايزه اقولك ان الصوص او البصل اللي هيبقى موجود حوالين الجناح او الاجنحه طعمه في منتهى الروعه، فنصيحه مني كتروه بجد لانه حلو جدا جدا. هبدا اقلب البصل كده مع الفراخ زي ما هتشوفوا. طبعا انا ما حطيتش سمنه ولا زبده، كلها معموله بالزيت وبس. هقلب كويس قوي
هبدأ بقى كده اقلب في البصل. البصل هيبتدي عندي يدبل. بعد ما يبتدي يدبل هبتدي اضيف عليه 2 فلفل رومي مقطعين برضو شرايح. برضو تقدروا تكتروا في الفلفل الرومي او تخلوه كمان حامي، هتبقى رهيبة. انا ولا اول مرة سايباها كده مش سبايسي، سايباها عادية جدا. لان كنت عايزة اشوف طعمها من غير ما تكون سبايسي عامل ايه، يعني حلو ولا لا. هسيبهم بقى على نار متوسطة، وتعالوا نحضر خلطة كده حلوة جميلة، وهي عبارة عن 6 7 فصوص توم. تمام. هحط عليهم معلقة صغيرة من الملح، وحزمة كزبرة. طبعا انا واخدة الورق بتاعها، الاوراق بتاعتها بس. اقدر كمان يعني حوالي 3 معالق كبار من الكزبرة. تمام كده. هدق بقى الكزبرة مع التوم والملح لحد ما يوصلوا للي احنا شفناه ده، خليط ناعم. خلاص كده. تعالوا بقى للطاسة بتاعتنا الحلوة دي، هنحط عليها معلقة صغيرة من الملح، وكمان معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة. يبقى أنا أخدت الكزبرة الخضراء مع الثوم والملح ودقتهم، وهنشيلهم على جنب دلوقتي. هقول لكم هنعمل بيهم إيه. ورحت على الطاسة بتاعتي حطيت عليها معلقة من الكزبرة الناشفة، وكمان شوية من الملح. هقلب كويس. وبعد كده هبتدي اخد بقى الكزبرة مع الثوم اللي أنا عملتهم، وهبتدي أضيفهم على الفراخ أو على الأجنحة اللي عندي. زي ما قلت لكم تقدروا تعملوا اي قطعيه فراخ، بس تقطعوها يعني صغير بحجم الجناح كده. مثلا ممكن نعمل وراك، ممكن نعمل صدور، ممكن نعمل فرخه كامله ونقطعها بنفس الشكل وبنفس التتبيله، هتطلع في منتهى الروعه بجد. جربوا التتبيله حلوه جدا، والطريقه كمان رهيبه. قلبوا بقى كويس كده حوالي دقيقتين. اول ما احس ان ريحه الكزبره كده والثوم طلعت كده تمام. طبعا انا حاطه الفراخ دلوقتي على نار متوسطه. انا سبتهم بالظبط دقيقتين. كانت ريحة الكزبرة والثوم عندي خلاص بدأوا يطلعوا كده ريحة رهيبة، اللهم بارك. في الوقت ده بقى بعد دقيقتين هنزل بكوباية من المية المغلية، كوباية واحدة بس. هبتدي أقلب كويس قوي. أنا كده مش محتاجة أي حاجة تاني. أنا حطيت بهاراتي، طبعا شفتوا البهارات مش كتيرة أبدا، طعمها حلو جدا. غطوا عليها بقى وسيبوها حوالي ربع ساعة. طبعا احنا كده بنزيد في تسوية الجناح عندي، وكمان بنسبكه كده، يعني بنسبك الطعم. كده بعد ربع ساعة بدأت هي تشرب المية. مش هكتفي بشرب المية بس، لا، هسيبها كمان اديها كده بتاع 5 دقايق كمان او 10 دقايق، بحيث ان هي تتشوح. بعد ما تشرب المية كلها هبدأ احمر فيها تاني. حتى هتاخدوا بالكم ان اللون بدأ كمان يتغير. ببدأ احمر فيها كده. خلاص الصوص بس اللي بدأ يبقى موجود معايا. الصوص بتاعها ده يا جماعة في منتهى الروعة، طعمه بس يعني هتشموا كمان ريحة في الوقت دوت، ريحة رهيبة. هتعرفوا قد ايه الطعم هيكون بجد خطير. قلبه كويس قوي. خلاص كده تمام. كده بالظبط الجناح عندي او الاجنحه عندي استوت. اخدت معايا قد ايه سوا؟ نص ساعه. نص ساعه غير الوقت اللي حمرتها فيه على الناحيتين. تمام. طبعا يعني نقول ساعه الا ربع. ساعه الا ربع كانت مستويه ومهريه يعني. الفراخ بالذات سووها كويس قوي عشان ما يبقاش فيها اي كمان زفاره. خلاص الفراخ عندي استوت تمام جدا. حطوا بقى معلقتين كبار من عصير الليمون وقلبه كويس. وبعد كده اطفوا النار مباشرة. يعني هنحط الليمون، هندي كام تقليبة كده، احس ان الليمون اتشرب عندي للفراخ كلها. وبعد كده هطفي النار. انا طفيت النار، ولكن طبعا دي لسه حرارة البوتاجاز. خلاص كده الطاسة بتاعتنا جاهزة. اظن مفيش ابسط ولا اسهل من كده، يعني اكلة سريعة حلوة جميلة اقتصادية، في 10 دقايق هنكون عاملينها. تعالوا بقى نبص كده لجمالها، وقد ايه شكلها اصلا بجد يفتح النفس يا جماعة من غير ما ندوقها. يعني وانا بصور كده انا كنت حابه جدا اكل منها، ومش مش صابره عليها. يعني بجد ما كنت صابره لما اخلص التصوير ونحطها في الغدا. بصوا بقى انا عايزه كمان اوريكم قد ايه الجناح عندي مستوي ودايب جدا. وطريقه التسويه بتاعتها حلوه جدا يا جماعه، مش صعبه، بالعكس جميله. ما شاء الله طالعه مهريه جدا اهي زي ما انتم شفتوا. ما خدتش وقت. طبعا انا لما دقتها يعني دلوقتي في الوقت ده كده كان نفسي افصل الكاميرا واقعد بقى خلاص اتغدى وخلاص كده ما كملش تصوير. بصراحة طعمها جميل يا جماعة. بجد فايتكم كتير جدا جدا لو مش هتجربوها او مش هتدوقوها. هنقدم جنبها ايه؟ انا عن نفسي حبيتها جدا بالعيش البلدي العادي جدا، لان احنا بنغمز الصوص كده مع الفراخ، طعمه في منتهى الروعة بجد. ولكن تقدروا تعملوا جنبها بقى اي نوع رز انتوا حابينه، او تعملوا جنبها اي نوع مكرونة برضو.
أنا ولادي بيحبوا المكرونة البيضا على طول جنب الحاجات اللي فيها صوص دي، فأنا عملت لهم مكرونة بيضا مسلوقة عادي جدًا، تقدروا تاكلوها بالشكل اللي يريحكم، ولكن زي ما باقول لكم كده هي طعمها بالعيش كان في منتهى الروعة. جربوها هتعجبكم جدًا، جدًا، طريقة حلوة جدًا لأجنحة الفراخ، وبكده أكون خلصت معاكم وصفة النهارده. لو عجبكم الفيديو كالعادة هاطلب منكم اللايك والشير، ولو كنتوا أول مرة بتشوفوا قناتي على اليوتيوب يشرفني اشتراككم في القناة، وكمان تفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم مني كل الوصفات الجديدة. القناة هنا للفيديوهات المنفصلة، ولكن المنيوهات موجودة على قناتي هالة أبو بكر، هاستناكم.